ويلي، شوفوا الزلمة طايح، ها ميت. هاي شوفوا بروخه، شوفوا فروخه. وين اهل الرحم؟ شوفوا فروخه، هذا الزلمة طايح وميت. ها اها، الله وكيلكم، محمد كفيلكم. هاي بنيته خطيه سوى رفعت راسه، كاتلهم الحار، ما حد لهم. هذول فريخاته هسه جبنا لهم مية، وهذا حسين يمهم، هذول فريخاته. شوفوا شوفوا حسين على فريخاته، على فريخاته. ضوي هنا ابو حسين، ابو حسين هنا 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 هنا، تعال ضوي بعد ما شوف. شوفوا بنياته اهل الرحم. هذا هو، شوفوه بالظلمه، لا مبرده ولا تبريد عليه. الله اكبر ربي يا اخوي، اريد بكل مكان بالعراق فزعه تصير ان شاء الله، واريد يكون الفيديو القادم انزله وكلكم مساعدين هاي الحالة، يعني لا تقصرون. يعني اريد افرحه للحجي، حجي يعني يأسفني انه قاعد بكربلاء وهالكربلاء عايفين، ولا هم هالكربلاء يعني هالكرم ما يدرون بيه. طبعا لو يدرون بيه ما يخلوا بيه وضع يعني، بس لابد ما انه اكو ناس يمه قريبين عليه، ما معقولة انه يعوفوه هيك يعني. فاريد نفزع له ان شاء الله فزعه، اريد العراق كل مكان بالعراق شخص عراقي يشوف فيديو يساعده ونتعاون كلنا ونفرحه ونكسب بيه اجر من هذا الحجي وبناته، بأجر عظيم ما حد لهم. خلي افتح بابك للمستقبل وانسى الماضي واللي راح، دائما تقدر لا تتكاسل، طبعا توصل للنجاح. افتح الصفحة الجديدة واكتب الحلم اللي تريده، الفرحة عنك مو بعيدة لا تهم. انسى حزنك والهموم وبالك بروحك تلوم، ولو طحت باكر تقوم بكل عزم. مفتاح الميل الخطوة واحلامك تبدي الفكرة، الهدف الرد تسعى له ما يكمل من تنتظره. مفتاح الميل الخطوة واحلامك تبدي الفكرة، الهدف الرد تسعى له ما يكمل من تنتظره. تقدر تمشي تقدر توقع وانت بكيفك من تختار، اختار الفرحة نور روحك تلقى الرتب بالك صار.